ولا ان شاء الله خويا العزيز. ما شاء الله حبيبي. C'est quoi? C'est Mishka Mika. C'est Mishka et Mika. اللي هذا ميشكا وماشا. ورا ماشا. ما عنديش ماشا. ما عندكش ماشا. مسكينة بنتي. هذا شو يدير هنا؟ هذاك اسمه واحد. هذاك اسمه رقم واحد. ربي يخليك تليزي لينا حنايا، ربي يحفظك العزيز الغالي. voilà حنايا نروحو جنبنا. الو الو. ربي يحفظك. سعداء. يعيشك وانت زادة. شراكي. ديري لي فاين. راني عاود وليت ب recette جديدة. la dernière fois كي شفتوني درتها لحقوني بزاف بزاف les messages، عطينا la recette la recette la recette. donc اليوم جيت نبارطاجي معكم la recette تاع الكسرة farcie. donc كيفاش نديرها بزاف سهلة، تقدروا ديروها pour accompagner الشربه ولا une soupe ولا انا نحبها، وتقدروا ديروا فيها لداخل vraiment واش تحبوا، de la viande, du poulet ولا tout simplement تشكتوكه. انا نحبها هكا تشكتوكه. donc قليت البصل، استعملت فلفل صفر والاحمر هذاك الصغير، زدت ثاني طوماطيش، les épices درت الملح، الفلفل الكحل et du paprika. donc فلفل عكري الحلو، ما نديرش الحار malheureusement على جال دراري، parce que دراري يحبوا ياكلوا معانا كلش même اصيل. et donc نخليهم bien يتبالوا شوية. après je rajoute une bonne cuillère de tomate concentrée ونخليهم يتبالوا très très bien، donc يطيبوا bien ومن بعد نميكسيهم. donc هنا je viens rajouter le produit fromager هدايا Topla تاع la marque César اللي راهو رايح vraiment il va rajouter du goût la farce تاعي ويرجعها onctueuse onctueuse, oui, il va en fait l'adoucir. انا j'adore نموت عليه، تقدروا تاكلوه en tartine، في les sandwichs، في les tacos، تقدروا طيبوا به aussi، ديروه في les gratins تاعكم، في البوراك. vraiment تستعملوه de différentes façons. والحاجة اللي تميزوه هو انه مخدوم à base de vrai fromage. donc vraiment d'ailleurs كي تاكلوه تحسوا بلي مخدوم بالفروماج تاع الصح. donc هنايا juste نوجد العجينة تاعي. donc تاع الكسرة درت سميد، donc رطب، درت الملح، شوية خميره، donc السكر et donc بسستو bien بالزيت. donc درت واحد نص كاس زيت هكذاك وطميتو بالماء، ما درتش بزاف الماء. en fait لازم la pâte تقعد شوية طرية. من بعد حطيتها في ال pétrin، donc تتعجن في ال pétrin rapidement pendant واحد 5 minutes. درت j'ai formé des petites boules وخليتهم يريحوا. ودوكا donc جيت نحل la pâte تاعي. là je suis en train de rajouter donc la farce. la pâte تحلوها رقيقه، ديروا la farce. Gourmande que je suis, donc j'ai encore rajouté le produit Topla هذاك qui il va vraiment rajouter du goût. انا j'adore، شوفوا انايا هاد العفايس نحب quand c'est gourmand. Donc j'ai râpé تاني لداخل le produit Topla تاع la marque César هدايا au cheddar. تقدروا ديروه تاني فوق البيتزا، في les gratins، تقدروا تستعملوه de différentes façons، يترابا très facilement، ما يلصقش en plus في la râpe، vraiment بزاف هايل. Et bien sûr donc طيبت الكسرة تاعي في مقلة. Voilà تقدروا طيبوها في المقله ولا في الطاجين. انا نحب نطيب في المقله هذه تاع les crêpes، je trouve كيطيبوا لي خير. قلبتها des deux côtés وهنايا شوفوا لداخل جات الداخل vraiment هكا genre onctueuse، هذيك la farce bien هكا genre ماشي ناشفة et tout. Et والبنه ما نحكي لكمش، vraiment البنه. الدراري انا دينا on a mangé قريب هكا وحده complète وحده تما عجبتها. 2. Ouf, la dernière boîte. هادي طليت عليها من قبيلة. Et comment ça m'a donné envie. شوفوا c'est une boîte هكا genre en plexi. En fait c'est comme un, c'est pas un cheesecake, c'est un tiramisu. Genre tiramisu fraise, شوفوا هكا. شحال c'est très joli en plus. هاكي معروضة quelque part ولا تديه معاك هكا تشريه في la boîte. Et en fait تقدروا, il est pas très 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 grand. Genre même تخافوش هذاك زعما يقعد يفسد ولا ça se mange, parce que انا هاد العفايس نحب ناكلهم فريشكين, surtout اللي فيهم la fraise, genre ça se mange le jour même. Et شوفوا genre تحلو هكا تاكلو directement من الداخل. Ça a l'air d'être trop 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 bon. Merci beaucoup ma chérie. العشية نعطيكم رايي في السهرة. Que j'ai reçu السهرة de la part de It's My Birthday من عند رفيدة. Merci beaucoup رفيدة, j'ai hâte d'y goûter. Miam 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 miam. هذه en fait خبزة تاع القطايف, عبالكم ريحة المزهر شحال ça sent bon, ça sent bon المزهر. Franchement j'ai hâte. Voilà. Bon, It's My Birthday تعرفوها انا فتشوفوها عندي غير في ال layer cake, غير في les anniversaires et tout et tout. Là elle a, on va dire, essayé في ال thème تاع رمضان. Franchement تعوج لي. او لازم نسكمو, c'est un petit cheesecake هذا لازم نديرو في الفريغو بصح قاعد intact. دوك ندير الفريغو هذا c'est un cheesecake. En tout cas دوك بعدا ندوق كلش في السهرة نعطيكم رايي نقول لكم. تعرفوا انا sucré j'adore ça. هنا كاين des هادي راجلي va être content, il adore ça. هو هاد العفايس كون يصيب ياكلهم كل يوم, les cigares المحنشه, il adore, il adore, il adore ça.